فيلمنا النهارده بيبدأ اليابان بمؤسسة اسمها جون، ودي اللي محبوس فيها الكونغ شادو واللي بيكون محتجز في سائل جوه أنبوبة وفي حالة ثبات تام، وفي أكتر من واحد شغلتهم بس إنهم يراقبوه وما بيبقوش قلقانين لأنه ما اتحركش بقاله 50 سنة، وفي الأغلب كده بيكون مات. بس فجأة وعلى غير المتوقع الذكريات بتبدأ ترجع له من تاني وعلاماته الحيوية بتبدأ تشتغل، وده معناه إنه بدأ يفوق من الثبات اللي هو فيه، وعقله الباطن بيفضل يفتكر شوية ذكريات ليه من الماضي، وفي نفس الوقت السيستم بتاع المكان كله بيتم اختراقه، وشادو بالشكل ده هيتحرك فجرس الانذار بيشتغل والحراس بيجهزوا ورايحين لسجن شادو، وشادو بيفتح عينيه وبيكسر الكتولة وبيستخدم قوته الخارقة وبيظهر وبيختفي، وبيتميز شادو بالسرعة الخارقة وبيخلص على كل الحراس اللي موجودين في المكان، وبعدها بيسيب السجن اللي بيكتشف بعدين ان هو كان محتجز بالكامل فيه هو لوحده، وبيخرج من مؤسسة جون ورايح لمدينة طوكيو. ومكان تاني بنشوف سونيك مع اصحابه هو وناكلز وتيلز عاملين سباق، وعلى غير المعتاد هم اللي بيكسبوا سونيك، وبيكون مصدوم من اللي حصل وبيفهم بعدها انهم مجرد نسخ معموله بالهوليجرام علشان يكسبوه ويبعدوا سونيك كمان عن المكان واللي بيكونوا عاملين فيه احتفال بمناسبه انه فات 3 سنين على نزول سونيك للارض. ولما بيكتشف ان الموضوع خدع ومفيش حد سبقه فبيفضل يحتفل معاهم وبيتمشى سونيك هو وتوم، وبالصدفه سونيك بيلاقي الكهف القديم اللي كان عايش فيه، وتوم بيشوف الصوره اللي سونيك راسمها للبومه لونج، وسونيك بيقول له الصدفة البحتة أنا رسمت الرسمة دي في أول يوم ليا في الأرض علشان أفضل فاكر أنا جاي منين، ونفسي كمان لونج تبقى فخورة بيا. فتوم بيقول له أكيد هتبقى فخورة بيك لأن قلبك طيب وبتمشي ورا قلبك وبالتالي هتعمل قرارات صح. وسونيك بيقول له لولاك كنت هبقى شخص تاني تماما. وبنروح لشادو اللي كان بيتمشى في شوارع اليابان وبيبص للشاشة وبيتصدم لما بيعرف إنه في سنة 2024 وإن كده بقاله 50 سنة محبوس، لكن فجأة قوات مؤسسة جون بتتلم حواليه علشان تمسكه وهو بيتعصب جدا وبيبدأ يهجم عليهم. وفي نفس الوقت ده سونيك والبقية كانوا قاعدين في سلام، وتوصل لحد عندهم طيارة هليكوبتر وبتنزل منها واحدة اسمها روكويل وبتقول لسونيك ان في خطر ظهر في مدينة طوكيو، وقائد الجيش بيطلب الدعم من فريق سونيك علشان يتصدى للخطر ده. وسونيك بيتحمس جدا وبيوافق يقدم المساعدة، وبيركبوا الطيارة مع روكويل وبيتحركوا وبيعدوا من بوابة زمنية وبيوصلوا لطوكيو في خلال ثواني. وبنشوف سونيك وهو بيشجع فريقه وبيقول لهم احنا مش عارفين هنواجه مين، لكن طالما احنا سوا فمحدش هيقدر يهزمنا. وبينطوا هما التلاتة من الطيارة وتيلز بتخليهم يهبطوا بسلام، وبيلاقوا المكان حواليهم متدمر بالكامل وفي عربية بتتحدف عليهم، بس ناكلز بينقذ الموقف. بيظهر بعدها شادو وسونيك بيتفاجئ منه لانه شبهه جدا وبيسأله انت ازاي شبهي، فشادو بيقول له انا مش شبه حد وما تضيعش وقت، بيقول له كمان ابعد عن طريقي احسن لك. لكن سونيك بيكون هادي جدا وبيقول له تعالى نتكلم ونشوف ايه اللي مضايقك، لكن شادو رد عليه وقال له انا مش هتكلم مع حد، وكان سايبهم وماشي. بس ناكلز كان عايز يقاتل فبيجري عليه، لكن شادو بيظهر قدامه فجأة وبيضربه كذا مرة في الجو وبيرميه بعيد، وسونيك وتيلز بيقوموا يقرروا هما الاتنين انهم يتقاتلوا مع شادو، بس شادو بيفاجئ الجميع وبيظهر من وراهم وبيضربهم كلهم، وبعدها بيركب على موتوسيكل وبيحذر سونيك ما يجيش وراه، بس سونيك مش بيسكت وبيجري وبيجيبه، وشادو بيحاول يضربه بالنار بس سونيك كان بيهرب منه بسرعه وبيمسك الموتوسيكل بتاعه وبيكملوا مطارده واصطدام ببعض وبيطلعوا على العماره دي، وشادو كمان بيقدر انه يتخلص منه، وبعدها هما الاتنين بيهجموا على بعض. وفي نفس الوقت سونيك مش بيستحمل الاصطدام معاه وبيفقد الوعي لشويه من الوقت، واصحابه بيقولوا له ما كانش ينفع تقاتل لوحدك، احنا المفروض فريق وبنقاتل سوا. فسونيك بيقول لتيلز انا بس لسه مش متعود ودلوقتي احنا محتاجين اجابات كتير لاسئلتنا، وبيروحوا بعدها وبيقابلوا القائد ويلتر، وسونيك بيساله مين اللي احنا قتلناه ده. ويلترز قال له قصه شادو مشابهه تماما لقصتك، بس انت لقيت على الارض اصحاب وعيله، لكن شادو لقى الالم وخساره الاشخاص اللي بيحبهم من 50 سنه، ومن 50 سنه نزل نيزك على الارض وجوه النيزك ده كان موجود شادو، والعلماء اخدوا شادو ودرسوا قوته واكتشفوا ان قوته رهيبه جدا، بس بسبب قوته الفائقه المختبر اتدمر ومات في الحادثه دي عشرات من الناس، ومؤسسه جون اعتبرت ان مدير المختبر هو السبب وقبضوا عليه، وما كانوش عارفين المفروض يعملوا ايه مع شادو، بس قالوا انه ما ينفعش يبقى حر علشان ما يشكلش خطر على اي حد، وفي نفس الوقت ده ما ينفعش يموت لانه قايم جدا، فحبسته بنفسي في كبسوله. فسونيك بيقول له اكيد في شخص ساعد شادو في التحرر من الكبسوله دي. ويلترز قال له صح، بس في عدد قليل جدا من البشر اللي عارفين بوجود شادو. بس فجاه وبدون سابق انذار بتظهر طيارات الدروم بتاعه روبوتنيك وكلهم بياخدوا حذرهم وبينجوا من ضرب
النار، بيستغربوا الطيارات دي جت منين وروبوت نيك ميت اصلا. وبيظهر شخص بموتوسيكل وبيطلع على طيارات الدرون وبيعطلها كلها عن العمل، والشخص الغريب ده مش بيكشف عن نفسه. وبيمشي سونيك واصحابه وبيشيلوا الترابيزه من على ويلتر، لكنهم بيلاقوا حالته سيئه جدا وبيموت. ويلترز بيدي لسونيك مفتاح لسلاح قوي جدا وبيقول له انت الوحيد اللي اقدر اثق فيه علشان ياخد المفتاح ده، وبيقول له كمان انه يخليه معاه وما يديهوش لاي حد. وبعدها ويلترز بيموت، وبعد ثواني بتوصل روكويل، بس كان ساعتها سونيك واصحابه مشوا من المكان، وهي بتفتش جثه ويلترز على المفتاح وبتشك ان المفتاح مع سونيك. وتيلز بتسال سونيك احنا هربنا من روكويل ليه، فبيقول لها ما ينفعش نثق في اي حد دلوقتي. وبيجروا كمان ورا الشخص الغريب اللي كان راكب الموتوسيكل علشان عايزين يعرفوا مين ده، وهو كمان بيقف وبيكشف عن نفسه، وبيطلع ان ستون المساعد بتاع روبوتنيك، وهم بيشكوا ان هو اللي حرر شادو. وستون بيقول لهم ان مش انا ولا الدكتور روبوتنيك اللي عمل كده. وبنروح للدكتور روبوتنيك بعد كده وبنشوفه وهو قاعد مش بيعمل اي حاجه في حياته غير انه بياكل وبيتفرج على تلفزيون، والدرون بتجيب له كل حاجه لحد عنده، وهو كمان بقى تخين جدا. وبيفاجئ لما بيشوف سونيك واصحابه وبيسال ستون انت هنا ليه وجبت ألد اعدائي لحد عندي، وهم الثلاثه برضه بيفاجئوا انه لسه عايش. وستون بيقول لروبوتنيك ان في شخص بيقلدك وبيستعمل نفس الروبوتات بتاعتك، وكمان بيوري له فيديو للروبوتات. لكن روبوت بيتعصب جدا لما بيعرف كده وبيقرر انه يلاقي الشخص ده وكمان ينتقم منه. وتيلز بتقول لسونيك انا اسفه بس احنا مضطرين نتعاون مع روبوتنيك علشان نلاقي شادو. وسونيك كان معترض بس ناكلز كمان كان موافق، فسونيك بيقرر يسمع كلامهم لانهم فريق، وروبوت كمان بيوافق على التحالف ده بس بشرط انه ياخد شعره من راس سونيك، وسونيك بيديله الشعره دي. وبعدها ستون بيحلق لروبوتنيك وبيظبطه. وبنروح لشادو اللي بيوصل للمخبر المدمر، وبنشوف جزمه بنت اسمها ماريا، وماريا دي كانت حفيده البروفيسور المسؤول عن المخبر. وبتشوف شادو وبتحبه جدا، وشادو كمان بيحسها بنت طيبه وبيحبها، وهما الاتنين بقوا اصحاب جدا، وكمان بيتقابلوا بره وبيقضوا وقت ممتع مع بعض. وهي كمان كانت بتيجي للمخبر علشان تاخده لان شادو اصبح صديقها المقرب، مش بينفصلوا عن بعض ابدا. وفي يوم بيتكلموا سوا عن النجوم اللي في السماء، وماريا بتقول له ان جدي كان بيقول لي ان النجوم والكواكب بتبعد عن الارض بمئات السنين، وبتساله كمان انت من انهي كوكب من الكواكب دي، فبيقول لها انا معرفش اي حاجه عن موطني. ماريا قالت له اعتبر نفسك في وطنك وبلدك، بس شادو بيقول لها انا حاسس ان شخص خطير وده عرفته من نظره العلماء ليا، فانا مش عارف انا ايه بالظبط. فماريا قالت له انت صديق وتقدر كمان تبقى الشخص اللي انت تختاره علشان انت اللي بتقرر انت مين من قلبك. وشادو بيشكر ماريا على كلامها وبيمسك ايديها، وفي الوقت ده شادو بيلاقي شخص دخل عليه، وبيكون البروفيسور اللي كان بيشرف على دراسه شادو من 50 سنه، وفي نفس الوقت الشخص ده اللي تم القبض عليه. وشادو بيقول لهم انا مش قادر انسى الالم اللي حصل لي من الناس اللي حبسوني. فالبروفيسور بيقول له ما انا جاي لك علشان نعاقبهم. وبعدها بشويه سونيك وهو واصحابه بيروح للمخبر اللي موجود فيه شادو والبروفيسور كمان، وروبوت نيك بيقول لهم احنا لازم نفترق وندور في المكان على اي شيء ممكن يفيدنا. لكن سونيك ما كانش واثق في روبوت نيك وكان مصر يفتش معاه، والبقيه بيفترقوا وبيطلعوا يفتشوا في المكان، بس شادو بيظهر لهم وبيضربهم. اما سونيك فبيلاقي حاجات شادو موجوده وبيشوف صورته مع ماريا وبيعرف ان ده المكان اللي عاش فيه شادو، وشادو فجاه بيظهر له وبيضربه. اما روبوت نيك فبيلاقي طيارات الدرون موجوده هنا وبيخش عليه البروفيسور اللي بيطلع ان هو الشخص المحتال اللي سرق الدرون من روبوت نيك، وبيقول له انا سيطرت على الدرون واستعملته علشان اغريك واجيبك هنا ونلم شمل عيلتنا من تاني علشان انا جدك جيرالد. وروبوت نيك بيتصدم جدا من كلامه، وجيرالد بيقول له انت من سلاله ذكيه جدا بدات من عندي. بس روبوت نيك كان عايز يتاكد من ذكائه وانه فعلا جد، وبيساله اسئله في الرياضه والجغرافيا وجيرالد بيجاوب عليها كلها بسرعه، وهو كان عنده نفس الحركات بتاعه روبوت نيك، وحتى اخد شعره من شعر شادو. وروبوت نيك بيفرح جدا لما بيتاكد ان هو جده وبيحضنه وبيساله انت كنت فين كل السنين دي. فجيرالد بيقول له انا كنت محبوس في سجن سري من 50 سنه وتعالى اوريك انا جبتك هنا ليه. وبياخده وبيوري له سونيك واصحابه وهم مربوطين، وسونيك بيتصدم انه شايف اتنين من نفس روبوت نيك قدامه، وبيعرف ان جد روبوت نيك هو السبب في تحرير شادو والهجوم على وولترز. وشادو كمان بياخد المفتاح اللي وولترز استأمن سونيك عليه. وشادو وجيرالد كانوا عايزين ينتقموا من مؤسسة جون لانهم بسببهم فضلوا محبوسين لعشرات السنين، وجيرالد كان عايز يستخدم المفتاح ده في القضاء عليهم، وبيحكي لهم انه صنع لمؤسسة جون اقوى سلاح عرفته البشرية، وده في المقابل انه يتحرر من السجن، والمدفع اللي صنعته ده يقدر يسدد ضربة قوية جدا لأي مكان على الارض، وهدفنا هو القضاء على مؤسسة
جون، وسونيك بيقول له بس سلاح قوي زي ده يهدد الملايين، وجيرالد بيقول له انه مش مهتم لكلامه، وبيقول لروبوتنيك في مفتاح تاني لازم نجيبه علشان نقدر نشغل المدفع ده، والمفتاح التاني ده موجود جوه مؤسسة جون نفسها. وروبوتنيك بيرجع للشر من تاني وبيوافق انه يساعد جدو، وسونيك بيحاول يعقل شادو وبيقول له انت كويس من جواك فبلاش تعمل كده، فشادو بيرفض كلامه وبيكون عايز ينتقم من اللي حبسوه طوال المدة اللي فاتت، وقبل ما يمشي بيرمي جهاز صغير كده بيسحب اي حاجة جواها للثقب الاسود، بس ناكلز بيمسك السلك بسنانه، وسونيك بياخد دبلة من تيلز وبيفتحوا بوابة لمكان تاني وبيصبحوا في امان، بس روبوتنيك بيظن انهم ماتوا وبيقول لهم انا حاولت كتير اقتلهم بس فشلت، وجيت انت في يوم واحد وخلصت عليهم، قد ايه انت عظيم. جيرالد بيقول له ان مفيش حد هيقدر يقف قصادنا، وهو كمان بياخد حفيده وبيقضوا وقت عائلي مع بعض علشان يعوضوا كل اللي فاتهم. وبنروح لتوم ومادي اللي كانوا في بيتهم وبيستمتعوا بوقتهم في هدوء، وسونيك واصحابه بيخش عليهم فجأة وبيقولوا لهم كمان احنا عايزين مساعدتكم في مهمة خطيرة جدا، وتوم ومادي بيوافقوا انهم ينضموا ليهم، وتيلز بتعرض لهم مقر لمؤسسة جون اللي موجودة في لندن وحواليها درع من طاقة بيحرق اي شيء يعدي منه، وبتقول لهم احنا محتاجين نحط فلاشة معينة في غرفة التحكم علشان اقدر اتحكم بكامل في المكان واطفي درع طاقة، واللي هيوصل الفلاشة لغرفة التحكم هيكون توم ومادي، وبعدها سونيك هيستخدم سرعته علشان يعدي من خطوط الليزر، وبعدها هيبقى موجود القبو اللي فيه المفتاح، وده مفيش معلومات كافية عن شكل الحراسة الموجودة عليه. ومادي بتقترح ان سونيك يحصل على حجر الزمرد علشان يقدر يحصل على المفتاح بمنتهى السهولة، بس سونيك بيرفض الفكرة دي لان استخدام حجر الزمرد في خطورة كبيرة جدا بسبب قوته، وفريق سونيك خبوه في مكان محدش يعرف عنه اي حاجة غير ناكلز، فبيقرروا انهم يروحوا لندن وينفذوا خطة تيلز، وفي طريق الاشرار بيوصلوا عند مقر جون في لندن، وشادو كمان كان عاوز يدخل يجيب المفتاح بنفسه ويقتل اي حد في سكته، بس جيرالد بيهديه وبيقول له ان لسه دورك مجاش، وبيتحرك هو وروبوتنيك في نفس الوقت ده، وتوم ومادي بيوصلوا هما كمان لهناك، وسونيك بيعرف ناكلز ان دوره هيكسر ازاز معين في حالة الطوارئ، وتوم ومادي بيستخدموا اجهزة بتغير شكلهم لريتشل وراندل، وبيقدروا كمان انهم يدخلوا مقر الشركة ويبعدوا من حراس الامن، وبعدها مادي بتتحول لروكويل علشان تقدر تعدي من بصمة الوش، وبيدخلوا هما الاثنين لغرفة التحكم علشان يقدروا انهم يحطوا الفلاشة، بس بيلاقوا ان في حد بالفعل حط الفلاشة قبلهم، وتيلز بتعمل مسح مبدئي للمبنى وبتشوف شخصين عند القابو، وبيطلع انهم روبوتنيك وجيرالد، وبيقدروا انهم يعدوا من خطوط الليزر باستخدام البدلة اللي هما لابسينها دي لانها كانت مضادة للليزر، وتيلز لما بتعرف بوجودهم بتقول لسونيك، فسونيك مش بيسكت وبينطلق بسرعة، وتيلز بتحاول توقفه لان درع الطاقة هيشتغل تاني، بس سونيك بيقرر يخاطر علشان يوقف روبوتنيك وجيرالد، وبينط بسرعة علشان يعدي منه بس ما كانش هيلحق، فتيلز بتتدخل وبترميه بسرعة لجوه، وبعدها بيعدي من الكل وبيوصل عند الحفيد وجده، وهما الاتنين كانوا رايحين ياخدوا المفتاح بس بيحصل لهم شلل غريب وبيثبتوا هما الاتنين في الارض، وسونيك برضه مش بيقدر يوصل للمفتاح وبيترفع في الهواء، وبيتضح ان المكان ده فيه تنوع لاشكال الجاذبية، بمعنى ان المنطقة الحمراء بتثبت لتحت والمنطقة الخضراء بتثبت لفوق، وروكويل بتدخل عليهم وسونيك كان عايز مساعدتها بس هي بتقول له انا مش هسمح لك ان انت كمان تسرق المفتاح، ورجالة روكويل بيدخلوا كمان عليهم وبيقبضوا على توم ومادي وتيلز، وسونيك بيدي امر لناكلز انه يكسر الازاز، وفعلا ده اللي بيعمله وبيكسر سقف المكان وبيحصل على جهاز التحكم بالقابو، وبدل ما يعطل الجاذبية بيغلط وبيشغلها في الأوضة كلها، فالكل يا إما بيطير لفوق يا إما بيلزق لتحت، والمشكلة التانية اللي بتقابلهم إن الجاذبية بتسحب السقف اللي اتكسر عليهم، فهم كده في خطر من الحديد المسلح، والمفتاح كمان بيقع على الأرض ما بين روبوتنيك وروكويل، والاتنين بيزحفوا ناحيته، والسقف كان على وشك إنه يقع على أصحاب سونيك، بس سونيك بيجري وبيدمر الصخور ومن غير ما ياخد باله بيدمر جهاز الجاذبية، فالكل بيتحرك براحته، وروكويل كمان بتاخد المفتاح بسرعة وتمشي، وتوم بتجيله فكرة وبيظهر قدام روكويل بشكل القائد ويلترز وبيطلب منها المفتاح، وهي بتنخدع وبتديله المفتاح، بس قبل ما يمشي بيظهر له شادو، وشادو بيظن ان ده ويلترز اللي امر بحبسه 50 سنة، فبيهجم عليه بكل قوته وبياخد المفتاح، وسونيك ساعتها بيوصل وبيشوف توم وهو فاقد للوعي، وشادو بيتأثر لما بيشوف سونيك عايز يقومه، وبيفتكر لما كان بيحاول يصحي ماريا زمان لما ماتت، وسونيك بيقول له ايه اللي انت عملته ده، فشادو بيقول له انه كان لازم يعمل كده، وبيروح يساعد روبوتنيك وجيرالد في التخلص من الحراس، وبكده هما معاهم المفتاحين، وبيروحوا للمدفع بتاع جيرالد، وستون بيتصل بروبوتنيك وبيحذره من جيرالد وبيقول
له ان ده شخص شرير وانه شاكك في نواياه. فروبوت نيك بيرفض كلامه وبيرفضه، وبعدها بيحط المفتاحين وبيخرج بالمدفع من تحت الميه. والاسعاف كمان بتيجي تاخد توم اللي كانت حالته سيئه جدا، وسونيك بيتعصب من اللي حصل وبيكون عايز ينتقم من شادو باي شكل، وبيطلب من ناكلز انه يعرفه مكان حجر الزمرد. وناكلز وتيلز بيحاولوا يفهموه ان قوه حجر الزمرد خطيره جدا، بس هو بيرفض كلامهم وبيكون شايف ان مفيش حل تاني. وبيهدد ناكلز كمان علشان يقول له مكان الحجر، وبيكونوا هما الاتنين على وشك انهم يتخانقوا، بس ناكلز بيهدى وبيقرر يقول له على مكان الحجر. وكمان بيعرفه انه مع الظابط ويد، وويد بيتعامل معاه على انها كوره هوكي، وسونيك بيروح له وبياخد منه الحجر وبيحصل على قوته. وكمان بيحول الافكار لحقيقه وبيطير في الهواء، والعالم كله حس بخطر روبوت نيك وجيرالد. وكمان عرفوا انهم خطفوا مدفع خطير جدا وممكن يدمروا بلاد في ثواني. وجيرالد بيقول لشادو جه الوقت للانتقام، بس شادو بيحس ان اللي بيعمله ده مش حاجه صح، وبيقول له هل ماريا كانت هتوافق على الكلام ده؟ فجيرالد بيقول له السؤال ده مش صح، لانهم يستاهلوا اللي هنعمله فيهم، وخليك فاكر انهم اخدوا ماريا مننا. وشادو بيفتكر زمان لما جيرالد طلب منهم يهربوا والحراس بتجري وراهم علشان تقبض على شادو. واثناء المطارده دي في ضرب نار بيجي على كبسوله الطاقه، فبيحصل انفجار شديد جدا في المكان وماتت فيه عشرات من الدكاتره، وماريا كمان ماتت. وشادو وجيرالد اتضايقوا جدا من اللي حصل وقبضوا على جيرالد وشادو. وبعد ما شادو افتكر الذكريات المؤلمه دي اقتنع بكلام جيرالد وفضل يجري حوالين المدفع علشان يمده بالطاقه. وروبوت نيك بيسال جده ايه اللي بيحصل بالظبط، فجيرالد بيقول له ان باستخدام قوه شادو هنقدر اننا نقضي على كوكب الارض كله. فروبوت نيك بيتصدم جدا وبيرفض الفكره دي رفض قاطع، وبيقول له احنا لو استخدمنا ذكائنا ده سوا هنحكم العالم كله. فجيرالد قال له ان الانسانيه دي تجربه فاشله، وانت اكتر حد عارف الكلام ده، علشان طول حياتك الناس كانت بترفضك وملكش حد عزيز عليك في الارض ومفيش حد مهتم بيك. فروبوت نيك قال له بس انت موجود وانا بعتبرك عيلتي الوحيده. فجيرالد قال له انا لما خسرت حفيدتي اختفت عيلتي للابد، وبسبب اللي حصل انا هدمر العالم كله علشان اقدر احقق العداله. فروبوت نيك بيتضايق جدا وبيدرك ان كلام ستون كان صح، وجيرالد هيطلق صاروخ على الارض بعد 10 دقايق. وبعدها سونيك بيوصل وبيهجم على المركبه بتاعتهم وبياخد شادو للفضاء وبيقول لهم ان كل شيء هينتهي دلوقتي. وبيقعوا هما الاتنين على كوكب الارض، وشادو بيضربوا ضربه قويه جدا بتطير منه الاحجار، وهما الاتنين بينطلقوا عليها في نفس الوقت، بس كل واحد فيهم بياخد 3 احجار بس، وبيكتسبوا قوه كبيره جدا وبيكملوا قتال سوا. وشادو بقى قوي جدا جدا وبيفضلوا يتقاتلوا في اماكن مختلفه من الارض، وسرعتهم كانت رهيبه جدا. وبنشوف روبوت نيك وهو بيضرب جيرالد وعايز يبوظ عليه خطته، بس جيرالد بيرجع له وبيضربه بقفاز ضخم جدا. اما شادو وسونيك فكانوا لسه نازلين ضرب في بعض، وكان باين التفوق لشادو، وشادو كان بيستفز سونيك وبيتكلم عن توم. فسونيك بيتعصب جدا وبيستجمع كل قوته وبيسدد ضربه قويه جدا لشادو وبيطيره لحد القمر، والقوه بتختفي من شادو. فسونيك بيصبح اقوى منه وكمان يقدر يقتله، بس بيفتكر كلام توم لما قال له انت قلبك طيب، فبيتراجع عن قتله لشادو وبيقول له انا مش هعمل كده. وشادو بيستغرب جدا وبيساله هو عمل كده ليه، وبيقول له انت كنت هتنتصر عليا. فسونيك قال له مفيش منتقم بيبقى هو اللي انتصر. وشادو بيبص في السماء وبيشوف النجوم وبيقول اخر مره شفت فيها النجوم كانت مع ماريا، ومن بعد ما ماتت حسيت بألم فظيع جدا. فسونيك بيقول له انا كمان حسيت بألم كبير جدا لما فقدت لونج، والألم ده عندي لسه ما اختفاش، بس انا اتعلمت شيء اهم من الألم وهو الحب اللي بنحسه لبعض. ماريا ماتت بس حبك ليها لسه موجود. وشادو بيقتنع بكلام سونيك وبيقول له اللي بيحصل ده بسببي وبسبب غضبي، واعتقد ان مفيش اختيار تاني. فسونيك بيمديله ايديه وبيقول له دايما في اختيار تاني، ودايما القرار الصح بيكون صعب، فتعالى نتحد ونصلح اللي انت عملته سوا. والاتنين بيسلموا على بعض وبيستعملوا قوة الأحجار وبينطلقوا هما الاتنين لجيرالد اللي كان بيضرب في روبوت نيك بكل قوته وبيطلع أسلحته وبيدمر جهاز التحكم، وكده مفيش مجال لتراجع الصاروخ. فروبوت نيك بيطلع أسلحته وبيتقاتلوا سوا، وكمان روبوت نيك بيطير له نص شنبه. فجيرالد بيتعصب جدا وبيبعد عن سكته وبيعرف ان شادو هو كمان اتقلب عليه وبيطلق عليهم عدة روبوتات. وسونيك وشادو مش بيخافوا وبينطلقوا عليهم بكل شجاعة، وكمان كانوا بيتنافسوا مين هيدمر روبوتات اكتر. وبنروح لروبوت نيك اللي بيطلب من جده ان يتراجع عن اللي بيعمله. فجيرالد بيقول له معلش انت اتأخرت، وبيفتح فتحة في المركبة علشان يرمي روبوت نيك للفضاء وبيدوس على ايده وبيوقعه من المركبة، بس بيطلع ان تيلز والناكلز انقذوه.
وروبوتنيك بيكهرب جيرالد وبيطيره في مكان الطاقة وبيموت، والمشكلة الوحيدة دلوقتي هي الصاروخ المتجه للأرض. وسونيك وشادو بعد ما دمروا كل الروبوتات بيقفوا في وش طلقة المدفع وبيصدوا الضربة وبيخلوها ما تجيش في الأرض، بس ما كانوش قادرين يستحملوا كتير. فروبوتنيك وتيلز وناكلز بيحاولوا إنهم يوجهوا ضربة المدفع بعيد عن الأرض، وشادو وسونيك بيفقدوا قوتهم في الوقت المناسب والضربة بتبعد عن الأرض وبتيجي في القمر وبتدمره. بس سونيك كان فقد الوعي وطار في الفضاء، وناكلز بترمي تيلز علشان توصل له وتنقذه، بس تيلز كمان بتفقد الوعي بسبب ضغط الهواء الزايد. فناكلز بينط وراهم وبيفتح بوابة للمزرعة وبينزلوا فيها بسلام. أما روبوتنيك فبيقول لشادو إن نواة المركبة مليانة طاقة كبيرة جدا وبعد شوية وقت هتنفجر، فهتسبب إشعاع قوي جدا هيدمر الأرض يقتل كل البشر. فشادو بيقول له إن دي فرصة علشان أعمل حاجة صح، وبيقول له وفر لي الوقت الكافي علشان أبعد المركبة عن الأرض على قد ما أقدر. فروبوتنيك بيظهر في بث مباشر وبيودع ستون وبيقول له لو مش هعرف أحكم الأرض يبقى الأحسن إن أنقذه، وأنت فعلا صديقي. وفعلا شادو وروبوتنيك بيضحوا بحياتهم لإنقاذ الأرض. وتيلز كمان كانت متفاجئة إن روبوتنيك بيضحي بنفسه، وسونيك بيتأسف لتيلز وناكلز إنه سابهم وقاتل من غيرهم، وهم كمان بيسامحوه وبيحضنوا بعض. وبعدها بترجع الأمور لطبيعتها وبيرجعوا يخيموا في الغابة، وتوم كمان بقى كويس. وسونيك بيقول لأصحابه فاضل حاجة واحدة لسه ما خلصتش، وهي السباق اللي بدأناه وما انتهاش لحد دلوقتي. وبينطلقوا هما التلاتة، وسونيك بيلاقي نفسه وصل لولاية تانية. ولحد هنا بنكون وصلنا لنهاية فيلمنا. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لنا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس لقناتنا حكايات انمي. وسلام.